الثمن ديال السلعة الشناقه بزاف، السلعة كدوز من اربعة الناس ولا خمسة الناس، ماشي من الفلاح، منا حنا الفلاح. الفلاح كيبيع السلعة في البحيرة ويجيبها الشناق لل marché، ومن الشناق كدوز ثلاثة الشناقه ولا اربعة، عاد كنجيبوها حنا للناس اللي يستهلكوها. وكاين شي شوية ثاني هاد الشهرة هادو كتكون فيهم شي شوية ديال الغلا. هاد الشهرة ديال الخريف ديما كيكون فيهم الغلا، ديما كتكون السلعة قليله، كيكون الماء ثاني داك السقه ثاني ما كي واخا تسقيها ليل ونهار ما المنتوج كيكون قليل، ولا البيع والشراء قليله. الغلا ما بقاش بنادم كي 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 كياخذ 4 كيلو 5 كيلو من الحاجة ولا 6 كيلو من الحاجة، ولا كيدي مسكين كيلو على كيلو ونص، اللي كيقدر عليه كيديه، ماشي بحال الرخاء. كيجي عندك ال client كيدخل كيعبر 5 كيلو من الحاجة 6 كيلو من الحاجة. دابا ولا كيلو كيغلبو، ولا ال client ولا داكشي عنده قاصح عليه بزاف، ما يقدرش مسكين ال client ياخذ داكشي اللي كان ياخذ بكري. الاثمنه ديال الخضر والفواكه راه ما عمرنا ما شفنا هذا الارتفاع ديال الخضر والفواكه، ولينا تنشوفوا تنتقداو اليوم بالثمن، لا غدا تتزاد في السلعة تتزاد درهم 10 ريال. هادشي مني جاي ما عرف، ما فهمنا والو. واش من الشناقه السلعة تتباع حتى 3 المرات 4 المرات، مطيشه وصلت بدرهم غتوصل للمواطن 5 دراهم، يعني 4 المرات ولا كل واحد تيبغي يربح الدرهم ديالو. يعني البلاد الدولة خصها دير مراقبة لهذا الشيء، فهمتي؟ راه المواطن راه الله اللي عالم به، راه ما عندوش. تتلقى بواحد خدام ب 30,000 خصو كاري، خصو يشري مطيشه بطاطا 160، بطاطا دايرة 120 في ال marché. يعني اخويا راه ما بقينا فهموا والو. بالنسبة لل dessert ثاني كذلك، ال dessert ما كاين 20 درهم من الفوق، الكرموس العنب، المواطن الدرويش ما بقاش يقدر يوصل لهذاك الشيء. كاين ما كاين اللي تيجي يسول ويمشي هكا ويقول ويشوف الاثمنه، ولا كاين نديروا مثلا الحوانت هكا دايرين هذه بشحال تتباع، كل واللي تيبغي يدير تيدير. الفوضى كاين في هذا القطاع، خص الدولة تدخل وهذا الشيء اللي كاين. فيما يخص غلاء الاسعار فكنلاحظوا ارتفاع مهول هذه الايامات نظرا لعدم تساقط الامطار والجفاف وبزاف ديال العوامل. وفي هذا ال saison بالضبط خصوص شهر 8 كنعرفوا شي اثمنه اللي كترتفع وشي اثمنه اللي كتنخفض، ولكن هذا العام مقارنة مع السنوات الماضية فكاين ارتفاع مهول. وبصفتي كمواطن ولا كاي مواطن فهاد الاثمنه والقدرة الشرائية ما كتكفيناش. والحوايج مثلا اللي كتلقاها غاليين اخويا، بحال مثلا على سبيل المثال سنذكر لك اسهل مادة مثلا هو الربيع، مثلا قزبور ومعدنوس هو داير الثمن شوية، à part الخضروات مطيشه بطاطا البصله الى اخره. هما les fruits راه ما نهضروش عليهم، هذوك حاجة واضحة، راه تقريبا ملي فات العيد الكبير هما هكاك مرتفعين. اسعار صاروخيه، ولكن ما عندنا ما نديرو، هذه هي البلاد. نهضروا على البطاطا هي الاولى، البطاطا دابا قليله، البطاطا دابا دايرة 110 120 في ال marché، حنا كنبيعوها ب 7 دراهم 6 دراهم. مطيشه كذلك كانت هاد الايامات موجودة، دابا قليله شوية، فهمتي؟ قليله مطيشه شوية دابا من 100 درهم ل 70 درهم ل 90 درهم. مع الصيف دابا راه كتعرف الخضرة قليله، السقا ما كاينش والوقت عيانه، فهمتي؟ كاينه ازمة دابا ديال هاد الخضرة دابا من لقدام، دابا الخضرة غادية تطلع، ماشي غادية تولي في الاستطاعة ديالها. البطاطا غدير 10 دراهم، المطيشه غدير 10 دراهم، البصله اللي موجودة، البصله هي اللي موجودة هاد العام. الثمن ديال البصله من 30 ريال حتى 2 دراهم في ال marché، درهم 24 ريال. هذا هو، ما بقاش داكشي داك الاقبال اللي شحال هادي كانت الخضرة رخيصة. وهادي بنادم دابا كيجي كتقول لي مطيشه 10 دراهم، بطاطا ب 8 دراهم.